علاش ستيف؟ باسكو اليوم اتصل بك هشام الامغاني ياك ولا لا؟ عندك شي ميساج ديالو كاف لا كاف ولا لا الكاف عندنا رساله كاف يدير غادي يدوز شو يقولوا في هذه الرساله؟ عنده ميساج. عندنا الرساله توصلنا بها اليوم كنادي من اللجنه ديال لا ديسيبلين موقعه من طرف هشام العمراني كتقول بان لا كوميسيون غتثبت في لو 24 ولا لو 25 وكتقول بان الكوميسير دو ماتش مراقب المقابله كيقول شكون كان الكوميسير دو ماتش؟ مصري ما عنديش الاسم ديالو كيقول بان اولا بان رئيس النادي الرجاء الرياضي كان متواجد في البونتوش هذه الاولى وثانيا ولكن بصح انت ما كنتي في لافي دو ماتش. لا ما كنتش في البونتوش كاع انا ما كنت لا انا ما كنتش كاع المساله شوف اليوم خاص نقولوا نداكو بصراحه. لا راه بصراحه انا باسكو الناس اش كيقولوا انا نجاوب. الصباح كان شي واحد قال لي عرفتي ما كان في لافيك دو ماتش نزل بغا يدخل في التيران وكل شيء الماتش جو بونس لا لا انا غادي نشوف هذا الموضوع ديال السطيف غادي نفسروا لك من ا حتى لزد ما نضيعوش فيه الوقت لان خدا واحد الحجم كبير وبلا ما كناش سميتو. اول حاجه عندنا لو 25 لو 24 ولا لو 25 التقرير ديال المراقب المراقبه تيقول اول شيء بان رئيس النادي الرجاء كان في البونتوش وتيقول في المساله الثانيه ان الجمهور الرجاء هو الذي استفز الامن التونسي باش يكون هذاك الضرب. الامن الجزائري لا باش الامن الجزائري باش يكون هذاك الضرب. اذا المراقبه مقابله كان هو في التريبين اوفيسيال وشاف من على بعد امتار كبيره شاف بان جمهور الرجاء هو اللي يستفز. دونك هذا غير بين قوسين. اذا هذه هي المراسله وتيقول بان غادي تكون واحد الجلسه في لو 24 دونك في القاهره. حنا غادي نمشيو ندافعوا عليها. حنا العك درنا طلب باش نتحماو ولينا حنا غادي ندافعوا. دونك هذيك دوالب الكاف اللي مازال نتكلموا عليها مازال كثير. نرجع معك للسطيف. اول شيء باش نوضح الراي العام المغربي ان المقابله كانت تمر باجواء جيده بالنسبه للمسائل ديال الاقامه وهذا والاستقبال. هذاك الشيء ما ندخلش فيه في الديتاي لان اي واحد الا استقبلك مزيان يعني غيعبر عليك. ما استقبلش كتمزح. هذاك الشيء انا ما ندخلش فيه. هذاك ستان ديتاي ما نتكلموش فيه. ثانيا المقابله في شوطها الاول في لا بروميير المقابله في الشوط الاول يعني في الشوط الاول رسالات المقابله لاعبين ديال نادي الرجاء الرياضي خارجين من الملعب كيتكلموا مع الحكم الرابع والحكم ديال الفريق الحكم الاول والحكم الرابع كيتكلموا معه. وهذا الشيء راه مسجل في القناه الرياضيه. انا كنت في البلاطو اللي كان فيه يوسف المراكشي خدا لاكسيون من الاول حتى الاخر. اذا اللاعبين خارجين باش يمشيو لمستودع الملابس كيتكلموا مع الحكم. واذا انا جالس في التريبين اوفيسيال مع البعثه الرسميه مع السفير. كنت مع السفير ديال المملكه ومع الناس المسؤولين يعني مسؤولين الامنيين ديال الجزائر ديال السطيف. رئيس الفريق ديال وما نبغيش نذكر الاسم ديالو. رئيس الفريق كان في البونتوش كان كانه مدرب في البريمي ميطون كامله لدرجه ان التلفازه اللي نقلت المقابله راه كتبين بانني انا كنت جالس في المنصه والرئيس الفريق الاخر كان جالس في البونتوش كانه مدرب. لاعبين خارجين كيتكلموا مع الحكم كيتناقشوا معه واذا به الرئيس ديال الفريق كيبقى هادشي كيبقى. ولكن لي ماتش انترناسيونال قبل ما خير ما يبقى هادشي. لا غير اسمح لنا لان هذا هو المهم لان اللاعبين اللي كيذكروا مع الحكم كيتكلموا عادي حتى الحكم عادي. ولكن هادشي اللي كنقولوا لي ماتش انترناسيونال دابا الكاس افريكا ولا ماشي كيحتجوا. انا ما كنتش كيتحتجوا. كيتكلموا مع الحكم وكيتكلموا مع الحكم الرابع لان بقاو كلهم تيتناقشوا مع الحكم. اللاعبين ديال الصيف كلهم خرجوا واذا به بالرئيس الفريق ديال السطيف لانه كان هو في البونتوش لتحت تيتهجم على اللاعبين ديال الرجاء. هجوم يعني انا بنفسي كرئيس نادي ما فهمتوش. هجوم كيتهجموا على القناه الرياضيه راه سجلت هذا الشيء. سجلت بان اللاعبين منين بدا الموضوع خارجين كيتكلموا مع الحكم واذا به برئيس الفريق كيتهجم عليهم. اذا ما كاين لا فرنسا لا تركيا لا اسبانيا
باش نكونوا واقعيين، لان حتى بعض الناس في الاعلام المغربي مشاو تا هما طرحوه، مشاو في هذا السياق هذا، ومشاو في تيقوا الاطروحه الجزائريه على الاطروحه ديال الاعلاميين اللي كانوا حاضرين، يعني اعلاميين كانوا حاضرين واعلاميين ما كانوش حاضرين، واللي ما كانش حاضر واللي كيعطي الروايه. الاطروحه سي محمد، الاطروحه ديال الرئيس ديال السطيف، شنو الاطروحه الجزائريه؟ لا ولكن اسمح لي، الرئيس ديال السطيف دابا لا، حنا في الكره ندوي على واحد الشخص كيتحمل مسؤوليته في كل ما يقوله. لا غير هو هذاك الشخص، هذاك الشخص فوالا تكلم عليه. هذاك الشخص انا باش نقول لك واحد المساله، لاعبين كيتهجم عليهم رئيس الفريق، انا نازل المستودع الملابس، لان تما ما عندهمش، ما كاينش واحد الطريق ضروري تدوز. انا ما نقصت حيط، ما ضربنا بوليسي، حل لي السيد الباب، نزلت كتنقص الخيط غير لنا في الدار البيضاء في الدار البيضاء والبلاصه تنعرفوا. دونك خرجنا سيدي كنتكلموا، اللاعبين تيتهجم على رئيس الفريق. انا شنو قلت؟ انا في الرازيري شنو قلت؟ بان هذا بغى يخرجوا من التركيز ديال المقابله. حاولت نبعد اللاعبين على رئيس الفريق، واذا بيسي تتهجم عليا حتى انا، والكلمات اللي قال راه ما تنظنش شي مغربي غادي يبقى ساكت. هذه الا ما كانش عنده الكرامه، الا ما كانش عنده الكرامه داك شيء اخر، ولكن الكلمات اللي هضر فيهم انا هذاك الشيء انا كنقول داك الكلام اللي قال بان هو قال المسؤولين، ما قالش رئيس الفريق، اللي قال انني انا ما سمعتش ولو شخص مغربي. ولكن فين هو التيم مانجر؟ شكون هو التيم مانجر ديالكم؟ لا غير اسمح لي لينو، دابا انت كضرب على التيم مانجر، لا راك في الجزائر، راه غير اسمح لي، راك في الجزائر. ولكن لينو راك ستيف، حنا كنا في عنابه، كنا كاع لا في ما تونس. كنتيش. لا شوف، كاين فرق كبير لينو، لان راه شوف، راه اللي ما عاش داك الشيء راه ما يمكنش يتكلم عليه. حنا ثاني عشنا شي حاجه معاه في تونس. لا هذه يمكن سي الماكسيموم. دونك انا دخلت، واذا به بالرئيس الفريق كيتهجم عليا انا شخصيا بكلمات. انا ما ضربنيش، ما يقدرش يضربني بعدا، انا ما حقش واحد ضربني، انا ما ضربني حتى واحد. دونك هو رئيس الفريق تكلم بواحد الكلمات اللي تقدر تمس اي مغربي، خصو يرد، ما يمكنش ما يردش اي مغربي، لان الكلمات اللي قال كانوا خطيرين، وبالتالي كان ضروري ندافع على نفسي. الى اخره. لا تصور داك الشيء اللي قال راه قالوا ماشي راه قالوا في الندوه صعبيه، راه جبد المغرب شي 6 ولا 7 المرات وتيتكلم على المغرب والمغاربه، والمغرب جبد هذه الكلمه شي 7 ولا 8 المرات، وبالتالي كان التدخل ديالي دخلت معاه انا كنتكلم معاه وكيتكلم معايا. هذوك الناس اللي هما نورمالمون، هذوك اللي جيلي، شكون هما هذوك اللي جيلي سيدي؟ هذوك صحفيين مصورين، ماشي صحفيين، مصورين. هذوك المصورين ماشي مصورين، هما راه امن. كاين اللي تيقول امن، كل واحد شو تيقول، لان في الاخير لقينا بان ناس ماشي مصورين، ناس اللي كيدخلوا الفريق باش يديروا الارهاب للناس اللي كاينين تما. دونك هذه هي القصه، وسالات هنا في لاميطون، دخلات الدوزيام ميطون. قول هادشي كله يخص تقول هشام الامغاني. احنا غادي نقولوا لا شوف، انا نقول اللي كاين بالواثق والحجاج. هو الا بغى يشوف حاجه اخرى، ولا هو ما بغى يشوف حاجه اخرى، ولا شي واحد لا ما فهمتينيش، ولا شي واحد بغى يشوف شي حاجه اخرى، لان كيقول لك بان رئيس الدراجه اعلاميين هادو الناس هنا، رئيس الدراجه بغى هذا الانهزام او هذا الاقصاء بغى يديروا بهذا الازمه، يعني دي تخوك اللي كانوا اعلاميين في المنصه ديال الصحافه. وانا نعطيك واحد المعلومه، الناس اللي عرض عليهم نادي الرجاء الرياضي كصحفيين كاعلاميين مع الوفد الاعلامي، راه هما اللي كانوا تيضربوا الوفد المغربي الصحفي الاعلامي اللي كانوا تما. اذا انا كتبين لك بان الامور كانت ماشي هي هذيك. اذا هذا الموضوع لينو انا وضحته. دابا دخلتي قلتي بروميير ميتون، لا دوزيام ميتون. شوف دوزيام ميتون، انا شوف بقيت لتحت جالس في واحد البلاصه. انا غير نعطيك كمعلومه، اللاعبين اللي دار لهم تغيير ما خلاهمش يرجعوا للبونتوش. دابا لاعب دار له تغيير باش يرجع للبونتوش ما خلاوش. دونك هذه مساله اضطريت انني مع دوك جوج اللاعبين انني مابقاش هادو، لان كانوا بغا يدخلوا في شنآن مع الناس ديال الامن. دابا هذا امن تيقول انا راه كنت لاعب، ودابا انا بغيت نمشي للبونتوش، زكريا الهاشمي معقل تيقول له لا ما تمشيش، ما عندكش الحق. اذا هذا تيحاول يخلق واحد الجو باش يكون الشنآن ويكون واحد الجو مكهرب. كان التدخل ديالي تما، سجلت الهدف الاول، سجلنا الهدف الثاني. بطبيعه الحال سجلت الهدف الثاني كانت عندي واحد الفرحه، فرحت. هذيك الفرحه ما عجباش الجمهور الجزائري، هذيك كيبقى شيء كيخصهم هما. دونك بوان سالينا هذاك الشيء اللي وقع
الجمهور. انا مشيت عند المدير ديال الامن قلت له الله دابا غير فسر لي شنو واقع هنا، علاش كضربوا هاد الناس هادو شنو. قال لي لا حنا بغينا نخرجوهم. قلت له راه الخروج كيكون بواحد الطريقه اللي سليمه وسلسه. قال لي لا سيدي حنا بغينا نخرجوا هذه الطريقه، حنا كيف ما بغينا نخرجوا. ونعطيك معلومه، الحكم الرابع فاش بغاو يتلعبوا ضربات الجزاء قال لي بالحرف، قال لي الله يخليك سيد الرئيس لما جمع الناس ديالك في واحد البلاصه راه شفت واحد الناس مجموعين راه باغيين يضربوكم من بعد. قلت له ودي انت عار دخلينا ندوزو هاد البينالتيات بعدا ويحل الله اللي بغى يوقع يوقع. دونك مسائل اللي كانت صعيبه. حنا شوف حنا مشينا حنا في المغرب رحبنا بالفريق الجزائري بالمسؤولين بالصحفيين. مباراة جرت امام 60,000، كان تعادل بجوج الاصابات لكل فريق، والفريق الجزائري وصل الجزائر بدون اي حاجه حتى حاجه ما لمساتهم. لا لا فضلت تقول السطيف ديما، لان كاين 3 الفرق اللي بالجزائر، هذاك لا لا يمثل الجزائر. اللي قلتي لي السطيف، حنا كنا في العلمه، كنا في مدينه العلمه، وكنبغي نشكر المسؤولين. علاش العلمه بالضبط؟ العلمه لان حنا شوف لان مسائل تكسبات وتقالت في هذا. دابا العلمه هي باش نوضح لك، العلمه هي مدينه جات حدا السطيف تقريبا كتبعد عليها بواحد 25 حتى 30 كيلومتر. دابا الفنادق في السطيف باش نتفاهموا، الفنادق في السطيف كاين واحد 4 نجوم، وكاين جوج ديال الفنادق 3 ديال النجوم. هادشي اللي كاين في السطيف، وهادشي اللي عطا الله. حنا ماشي حنا نكذبوا عليهم ولا نختاروا شي حاجه، هادشي اللي كاين. هذاك ديال 4 نجوم جا في السونتر فيل، حنا ما نقدروش نمشيو لهذاك الفندق لان جا في السونتر فيل. كنعرفوا شنو يقدر يوقع، دونك حنا خلينا هذيك السونتر فيلا لي 3 زيطوال دوك ماشي في المستوى. مشينا للفندق اخر اللي في العلمه، وبالفعل العلمه تلقينا ترحيب كبير من الناس ديال العلمه والمسؤولين ديال العلمه اللي رحبوا بينا وعطاونا الملعب وكل شيء. تنقول لك هادشي وقع حتى وصلنا للملعب، حتى مشينا للسطيف. اما في العلمه في المطار هذا مسائل كانت عاديه. اذا دابا بالنسبه للكاف غتكون هجومي ولا دفاعي؟ احنا شوف حنا اللي كيما الروايه كيف ما كانت كيما غادي نعطيوها للكاف، والكاف يقرر باش ما بغى. حنا الحمد لله الضمير ديالنا مرتاح، واللي جاب الله هي اللي كاينه. لا انت كتقول العمراني ويدير اللي بغى الى اخره. لا لا ما عنديش مواجهه مع العمراني. انا قلت لك جاتنا ورقه موقعه من طرف الكاتب العام. اش كتقول؟ ماكش العمراني ماشي عضو في اللجنه ديال الديسيبلين، ولكن جاتنا ورقه موقعه من عند الكاتب العام مواجهه مع العمراني. ويعني هذه القضيه كتظن بان غتحد في هذا الاطار هذا صافي غادي تكلاسات سدينا وغندوز لحاجه اخرى بالنسبه للرجاء؟ لا بالنسبه لنا حنا هذا الموضوع انت شوف حنا انهزمنا بضربات الحد. الفريق قدم لي عليه، كان تعادل في الدار البيضاء وتعادل في السطيف وانتهت المقابله. انا العكس، انا بالنسبه لهذا الموضوع ما جبته حتى اليوم. يعني فاش انتهت المقابله اليوم من بعد 10 ايام كان داك التصريح ديال الرئيس ديال السطيف اللي كان تصريح اللي ماشي في المستوى، ولكن كيعبر على المستوى ديال الرئيس ديال السطيف.